اللي ما جربتوا مكنسة ريبال الكهربائية وش تنتظرون؟ هذه اللي بتحل لك كل مشاكل التنظيف. وخلونا نشوف طريقة استخدامها. يجي معاها 5 رؤوس، الأول لشفط الموية وتجفيف الأرضيات، والثاني للكنس العادي، والثالث تنظيف الأماكن الضيقة مثل الشبابيك، والرابع لشفط وتنظيف بقع الكنب، والخامس لتنظيف المكيفات. المكنسة صناعتها وجودتها جميلة جدا عشان تتناسب مع الرطوبة وما تتعرض للصدى. شوفوا معايا من داخل، يجي معاها فلتر للكرسي الجاف ونشيله إذا بنكنس ونشفط السوائل. والآن برجع الفلتر ونكنس السجادة وأوريكم طول السلك وسمكه وقوة الشفط الخيالية. لا تترددون واطلبوها.